السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ده فيديو كده صغير بوريكم النهارده احنا بنعمل اكل ايه. اكل كده بسيط، لا فيه لحوم ولا فيه اي حاجة خالص. ده بيضة بيضة، يعني بيض اسمه بيض عيون، احنا بنسميه بيض بيضة بيضة. بصوا اهو انا عملته، وهوريكم برضو انا بعمله ازاي. جنب بقى ايه عندنا محشي، انا طبعا عملته معاكم في القناة. بصوا هكسر بقى كده قدامكم البيض ونشوفه، بس انا عاملاه على عين بطيئة يعني. عشان ايه؟ اهو تعالوا نشوف مع بعض انا بكسره. بصوا يا حبايبي عاملاه على عين بطيئة. طبعا الزيت حلو لان كان معمول قبل كده فيه. عندنا هنا بقى المحشي. بصوا انا عاملاه اهو، الحشيت انا عاملاه طبعا معاكم في القناة قبل كده. بصوا هو الشتا الوقت دخل ومحتاج الاكل ايه السخن الجميل ده. هنسيبه يستوي. وهنا بقى انا عامله جنبه بيض بيضه بيضه، احنا بنحبه اسمه بيض عيون يعني، احنا بنحبه. بس حبايبي احنا مش هنستعجل. انا بصي كده اهو من الجناب كده اهو. بصوا طبعا ما يتعملش عين على عين حاميه قوي عشان خاطر ما يبقاش الصفار بتاعه سايح. هو بيبتدي اهو، بصي الصفار بتاعه بيبتدي يجمد ازاي. انا مش عايزه اقلبها عشان خاطر ما تقعش في قلب الطاسه. اكله خفيفه كلنا عارفينها، بس ممكن يكون ستات البيوت محتاره تعمل اكل ايه النهارده. فانا ايه بقترح عليهم حاجه زي كده. الكرنب موجود دلوقتي، محشي كرنب موجود دلوقتي اهي بصي كده اتحركت اهي معايا. هقلبها على الناحيه التانيه كده وبيبقى جميل بقى قوي قوي جنب المحشي. هو طبعا اللي عايز يعمل جنب المحشي لحوم فراخ مفيش اي مشكله، بس انا بقول لكم على المتاح عندي في البيت وعملته النهارده. خلاص كده انا هطفي واطلعها. خلاص بقى كده زي الفل اهي مستوي. بصوا بصوا صفيها كده وارجع على ايه اهي. عايزه انا عملت بقى على عددنا احنا في البيت، اللي عايز بقى بيعمل اكتر من كده بيعمل. كل واحد وعدد افراد اسرته. يخلص المحشي وغرفه معاكم وناكل بالهنا والشفا. وهي حاجه كده سريعه تتعمل، فكره يعني من الافكار بتاعت البيوت، لان كل ستات البيوت بيبقوا محتارين يعملوا اكل ايه. انا واحده منهم والله. بخش على اليوتيوب وبخش على اشوف ايه الاكل السريع اللي ممكن يتعمل النهارده. فكره ما كنش عندي اخدها من اي حد تاني، مش عيب. مش عيب ان احنا نتعلم وناخد. فدي فكره من الافكار، وكلكم شطار وكلكم بتعرفوا تعملوا المحشي، وانا عملته معاكم قبل كده في القناه خطوه خطوه. يلا نغرف بقى المحشي ونرجع تاني. بصوا يا حبيبي كان عندي حتتين بانيه كده متبلاهم بالملح والفلفل وبصلايه مبشوره وبتاع، وكانوا في التلاجة وانا نقعهم في الخلطه بتاعتهم دي. فانا قليت يعني على قد ما احنا كلنا امبارح وفاض مني النهارده، قلت اطلعهم اعملهم جنب البيض العيون وجنب المحشي اهو زي ما انتم شايفين كده. برضو دي افكار جديده لستات البيوت. لو حاجه كفت من قبلها بيوم بنطلع نعمل جنبها حاجه جديده تحيي القديم. وزي ما انتم شايفين كده ده اكلنا النهارده مع المحشي اهو. انا كل ما افتح عليه بس يطلع دخنه. بصوا وهنا بقى زي ما قلت لكم كده حتتين البانيه، حتى لو كل واحد يتقسموا يعني على اللي في الاسره برضو حاجه مش وحشه حلوه. مع الظروف معلش الاقتصاديه اللي احنا بنعيشها الايام دي الحمد لله يعني القليل بيبقى كتير ايه في الراضي يعني. بصي كده يا حبايبي المحشي استوى اهو. بصوا انتوا شايفين الدخنه، انا ماشيه معاكم والله واحده واحده. الاكل بتاع النهارده اهو. حطيت البيض جنبه عشان يفتح نفسهم كده،
واهو الكام حته بانيه اللي قلت لكم عليهم قليتهم اهو زي ما انتم شايفين كده اهو اهو. وهنا جبت لهم بقى ايه، قلت ستيفن كده يشيل ايه الحمو بتاع المحشي. بصوا شايفين المنظر. يا رب الفيديو يكون عجبكم ويكون خفيف على قلبكم ان شاء الله. ودي فكره جديده كده لستات البيوت، يا رب تعجبكم. واشوفكم ان شاء الله على فيديو جديد، في فيديو جديد باذن الله على خير ان شاء الله. كلنا يبقى طيبين وكويسين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.